ارفع لكم الولد الذهبي، ارفع لكم اللي ما يرحمش، ارفع لكم اللي ما يرحمش، ارفع لكم اللي ما يلعبش، ارفع لكم اللي ما يصدقش، ارفع لكم. لاقتني لاقتني وحدة سمرة، ها سمرة. ها سمرة. لين الفوت. لين. هاي النجف، هاي الكوت، ها سمرة. أوه. لين الفوت. هلو حبايبي، شلونكم؟ مشتاق لكم كلش هواي والله، بس صار لي يومين مصخن انفلونزا، واليوم الحمد لله صرت احسن. لا لا، اليوم احسن. واليوم متمرد. شبعان نوم. ابو علي كلش. لا تخدعكم أعينكم وتظنون أن هذا الحيوان الواقف أمامكم هو قطة منزلية، لكنكم ستشعرون بالصدمة عند معرفة الحقيقة، فهذا المخلوق في الحقيقة فهد أسود. والقرآن عدي، حبيبي حبيبي. حبايبي، راح اشوفكم غرفتنا الجميلة، بس باعوا باعوا، اللهم صل على محمد وآل محمد. باعوا باعوا باعوا، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ها اخوي، وين طاب؟ بس بقى فوقك. ما يدري بنفسه. لك تعال هنا طب.